الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى في الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا عظيم يا كريم يا عظيم يا كريم يا شكور يا غفور يا شكور يا غفور يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حق يا حق يا حي يا قيوم يا حق يا حي يا قيوم يا حق يا علي يا كبير يا باسط يا رازق يا وهاب يا وهاب يا فتاح يا عليم يا عليم أنت عليم بذات الصدور. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سامع الأصوات يا هازم الأحزاب يا هازم الأحزاب يا سريع الحساب يا مجري السحاب يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا بكتابك العظيم يا رب العرش الكريم يا رب العرش العظيم يا رب العرش الكريم يا رب السماوات والأرض يا رب العرش
العرش العظيم يا رب كل شيء يا وارث كل شيء يا خالق كل شيء يا رازق كل شيء يا رازق كل شيء ارحمنا ولوالدينا ارحمنا ولوالدينا ارحمنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا غافر الذنوب يا غافر الذنب يا قابل التوب تقبل توبتنا كما تقبلت آدم وحواء كما تقبلت يونس إنا كنا من الآثمين. أنت الغفور الرحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم أعزنا في الدنيا والآخرة لا تذلنا ولا تضلنا في الدنيا والآخرة. يا عزيز يا كريم يا غفار. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. أنت الغني ونحن الفقراء. نحن فقراؤك يا رب العالمين. نحن الفقراء يا رب العالمين. اللهم إنا من الآثمين. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. نعوذ بك من عذاب القبر. نعوذ بك من ظلمات القبر. اللهم ثبتنا عند السؤال. اللهم ثبتنا عند السؤال. اللهم ثبتنا عند السؤال. نعوذ بك من وحشة القبر. نعوذ بك من عذاب جهنم. نعوذ بك من فيح جهنم. نعوذ بك من نفحة عذاب جهنم.
نستغفر الله العظيم يا رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. صلى الله تعالى على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين.